السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. ذكرنا في الدروس السابقة أمور تخص الخرائط الذهنية، وتعلمنا أشياء تخص الخرائط الذهنية وأيضا معلومات في أمور حياتنا تعلمناها في الدروس السابقة. وتعلمنا في آخر درس كان الدرس التاسع، وكان معنا جلسة عصف ذهني. طبعا أكيد الكل بيتابعها واستفاد معنا، لأنها موضوع جدا قوي وأيضا مفيد، خاصة وإحنا تكلمنا على مواضيع تعلمنا أشياء في حياتنا، وأيضا بتعلمنا أساسيات برمجة من الصفر، وأمور بتحرك فينا أشياء تعمق، مثل ما نقول تعمق جذور البرمجة وتعلمها فينا إحنا. وأيضا ذكرنا في الدرس السابع تقريبا أمور تساعدنا على أن احنا نحفظ المعلومات باستراتيجية يتعامل مع الحاسوب، وهذا أيضا بيزيد يقوي ما يخص جانب أن احنا نكون حاسوبيين. طبعا أنت إذا كنت تحب أنك تكون مبرمج أو إنسان محترف الحاسوب، طبعا إذا كنت أنت إنسان حاسوبي مثل ما نقول إحنا، أنك بتتعامل بثقافة الحاسوب، بتتعامل مثلا في معانا امور تحليليه، بتتعامل بنفس اليه التحليل اللي بيتعامل معها الانظمه. بهذه الطريقه انت بتكون مجهز تجهيز عالي لاشياء ابتكاريه، انت بتجهز نفسك. احنا هذا التجهيز نحتاج يكون قوي، لانك اذا جهزت نفسك صح بتبني اشياء مش متخيلها انت انك تبنيها اساسا. مجرد انك تفكيرك هو الذي بيطور نفسه من دون ما تشعر انت. نفس الفكرة، احنا الآن هدفنا بنفس الموال وبنفس الاستراتيجيات التي بنتعامل معها. بنكمل ان احنا كيف ممكن احنا نكون حاسوبيين بشكل اقوى، بحيث احنا لو دخلنا البرمجة بنعمل حاجة خرافية، مش بنعمل حاجة عادية، لان احنا مهيئين ان احنا نكون حاسوبيين من الجذر، وهذا الذي احنا نحتاجه. مثل ما ذكرنا بنكمل الدرس التاسع، كان معنا استراتيجية عصف ذهني، وتعلمنا ان احنا الخرائط الذهنية تشبه التسلسل الهرمي الخاص بالمجلدات. خلونا اليوم نجيب نصيحة قوية جدا. النصيحة هذه أيضا بتغير جذور البرمجة وجذورنا في برمجة حياتنا للمعلومات والبيانات وترتيبها، وأيضا جذور تعلم البرمجة بشكل سليم جدا. طيب، لو نتأمل يعني في أي إطار عمل برمجي، طبعا هذا الكلام إذا كنت أول مرة عادك جديد في البرمجة، اسمع الكلام، بحيث أنه هذا الموضوع مهم مستقبلا، ويجب أن احنا نحرص من وقت بدري للأمور هذه، ولازم احنا نرتبها. طبعا كل أطر العمل بنلاقيها تهتم بموضوع ترتيب المجلدات. حتى ويندوز نفسه بحد ذاته كنظام تشغيل مهتم بترتيب المجلدات ايضا. مش بس لو لاحظنا انه في معنا مجلد اسمه بروجرام فايل وحط فيها المجلدات، كلام جميل. وبروجرام داتا حط فيها المجلدات تخص البروجرام داتا، وقام بتقسيم. ليش ما يكون في، ليش الموضوع، هل تقسيم المجلدات واستراتيجيتها موضوع مهم اساسا؟ طيب، كلام جميل. لو تعاملنا في كل اطر العمل البرمجيه كلها بدون استثناء كان لها دور في ترتيب المجلدات، وكان في دور ان البيانات تترتب في مجلدات بحسب تصنيف يعني اقترحها المؤلف لإطار العمل، او المؤلف لنظام ويندوز مثل ما شفنا، او لاي نظام بيكون في معانا مجلدات بتترتب بشكل انها تحتاجها كاطار عمل، وكان هذا اطار عمل الشخص الذي بيتعامل بهذا الملفات. طيب، كلام جميل. لو قلت لك انك ممكن انت الان تجرب وتتعامل بحاجه اسمها اطار عمل، مش ضروري برمجي بحد، ترتيب بيانات. كيف يعني؟ تخيل انك فتره اشتغلت بملفات عديده، ملفات محاسبه في الجانب الفلاني، محاسبه في الجانب الفلاني المختلف. جرب انك تقول الان، يعني جرب انك تقول، يعني مش بس انك تطبق، تقول الان ايش اعمل لي اطار عمل. كلمه اطار عمل بحد ذاتها، يعني في الناس اللي بيتعلموا برمجه في الايام القادمه بيعرفوا انه فعلا هو اطار عمل. مجرد انه يرتب المجلدات بتداخلاتها
الذي يتعامل معها يعتبر هذا إطار عمل خاص به. أنت لما لو افترضنا إني رتبت المجلدات أنا بطريقتي، يعني افترض إني كان معي أعمال معينة أو في دراستي الجامعية كان في معنا سنة أولى سنة ثانية سنة ثالثة، رتبت المجلدات وكان الترم الأول والترم الثاني كنت أحطهم في مكان واحد، يعني مجلد سنة أولى مجلد سنة ثانية مجلد سنة ثالثة، كنت أحط كل الملفات وكل المواد مثلا في مكان واحد في كل سنة، ما كنت أقسم أي تقسيم. هذا كان إطار عملي أنا، يعني ملخبط، كان ملخبط إطار عملي. أنا لما أجي أنسخ لك إطار عملي هذا وأنسخ له عندك، أنت حط في بالك إن هذا كان إطار عمله مش إطار عملك أنت، فاحذر إنك تتعلم بشكل مباشر من دون ما تعمل لك إطار عمل خاص فيك. كيف يعني؟ يعني إذا أخذت معلومات من حد كان إطار عمله ملخبط، حاول إنك تأخذ المجلدات وترتبها وتعيد تسميتها وترتب كل مادة على حدة مثلا، أو ترتب كل ترم على حدة في السنوات الجامعية، بحيث إنك أنت بتشتغل بإطار عملي سليم. إذا تتبعت إطار عمل خاطئ أنت قد تمشي بعده من دون شعور. فنحاول نحذر إن إحنا إذا اشتغلنا شيء نتبع الناس الذي بتكون مرتبة المجلدات. إذا حبينا ننسخ من حد ننسخ من الناس الذي مرتبة مجلداتها، بحيث إن إحنا إذا مشينا نتعلم أشياء إيجابية في ترتيب المجلدات. الموضوع هو مجرد ترتيب مجلدات وخلاص. طبعا هذا الكلام مش المبرمجين. الموضوع هذا أنا بالنسبة لي كمصمم أطر عمل، يعني مصمم أطر عمل بأكثر من لغة برمجية، طبعا ترتيب المجلدات أول خطوة كنت أنا لازم أكون فيها قوي، ولا مستحيل كنت أبني إطار عمل برمجي. طبعا في ناس محترفين في البرمجة بيقول أنا ممكن، طبعا هذا كلام بيكون الذي بنقوله بنشمل فيه المبتدئين والمحترفين أيضا، بحيث إن إحنا ما نحطش في حرج أي حد يعلق تعليق قد يكون مش مناسب أو يعتقد أنه قصور مننا. طبعا إذا كنت محترف احتراف برمجي كبير وممكن تتكلم أنه أنا ممكن أعمل بنيم سبيس واشتغل في مكان واحد كل الذي أحتاجه، مش محتاج هذا. طبعا الثقافة التي بتحتاجها المبرمج الأول البسيط يحتاج أنه يرتب نفسه بنفس الاستراتيجية اللي بيتعامل معها يوميا بالملفات بالمجلدات. فالكلام هذا خلينا منه كمحترف، خلينا نحن نتعلم كمبتدئين. يعني بندخل نتعلم نرتب مجلداتنا معناته ان احنا بنشتغل صح، بنشتغل باطار عمل. كلمه اطار عمل بحد ذاتها حاول انك تتعود عليها، لانه فعلا ترتيبك للمجلدات هو يعتبر اطار عمل خاص بك. بعدين في الايام القادمه بتتطور وتسمع لما تتعلم اي لغه برمجيه في تسمع كلمه اطار عمل برمجي. يعني بتبدا في لغه لارافيل مثلا في البي اتش بي، اي لغه ثانيه بتسمع فيها كلمه اطار عمل، حط في بالك ان هذا الاطار اذا كان في ترتيب مجلدات معين انت متعود على هذا الاسلوب، مجرد انك تطلع على الاسلوب ترتيب المجلد ربما تفهم جزء كبير من اطار عمل هذا. طبعا احنا ما بنتكلمش امور برمجيه ولا حاجه، احنا بنتكلم اشياء نتعلمها من الصفر ونتدرب عليها بشكل قوي بحيث ان احنا نستفيد. مثل ما ذكرنا انه ويندوز بحد ذاتها مرتبها مجلدات، يعني مجلد بروجرام فايل حطت فيها البرامج، وايضا كل برنامج بيحط له استراتيجيه خاصه في اداره المجلدات. اي برنامج تلاقي انه حتى البرنامج نفسه بيحط يعني استراتيجيه قد تكون متعارف عليها في الويندوز نفسه، انه تنحط بالاسماء المعروفه بحيث انه يقدر يوصل لها، وايضا حتى مجلدات اضافيه يتعامل معها التطبيق ويعتبره اطار عمل خاص فيه، بحيث انه يعني يقسم فيه كل المجالات. طبعا كلام جميل. الموضوع هذا بحد ذاته مجرد انك تتدرب على ترتيب المجلدات، انت دخلت في يعني ورتبتها بالشكل الذي تحتاجه انت بالضبط، انت بدأت تدخل البرمجة بصورة غير مقصودة، او بالاحرى نقول ترتيب البيانات والتعامل معها. انت دخلت في هذا الموضوع بالضبط وفي المكان السليم، انت مستقبلك بيكون زاهر اذا تعاملت بالاستراتيجية وحطيت انه حتى واذا كان ملفاتك ملخبطة بتؤمن أن ملفاتك ملخبطة تحتاج إلى إطار عمل لترتيبها. بهذه الطريقة أنت بتدخل خطوات برمجية وخطوات علم البيانات وترتيب البيانات، تدخل في أمور جدا قوية تتدرب عليها من بدري. كلمة من بدري لازم نحرص عليها. وإلى اللقاء في درس قادم إن شاء الله.